السلام عليكم، مش طارق لكم فيديو جديد survivor، ويانا واحد صادق. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ يلا خلينا نجمع خشب. خشب، اسوي تحديات. هذا العالم شباب يقترحون اسم إله، يعني مثلا نسميه diamond craft، craft craft، هيك يعني. عندك اكل؟ عندك اكل؟ لا والله ما استوعبت، والله انا بلشت حتى مو كلش عندي خبرة ماي. ترى الخشب عنده هواي. لا لا، جماعة عندي. طبعا اول شباب مثل ما نفتح ال inventory. مسوي ونلبل الخشب ونبلش. مسوي لنا قناة. اي طبعا شباب، انا لي قناة صادق لشبكة العاب ال monster صادق، تجون طبوا عليها واشتركوا. ترى الخشب ننزل تحديات. ترى الخشب هذا 12 عندي، هاك. قلت لك انا ما خشب اللي مالك، هات لك اول Minecraft. اعطيني اعطيني اعطيني. اول crafting table. اعطيني، اعطيني خشب. انا اصلا انا اصلا اصنع شيء خشب. صادق صادق. قلت معايا شتلة ما شجرة هذا. طبعا نطور نصير عندنا بيت و diamond وكل شيء. كل شيء. رحلات camping ية. يلا نختار ممكن نكسر crafting table ونروح على رحلة البحث. انت هذا طب كسرنا حجر وصنعنا هذا. قال لك ماكو camping هنا. ها؟ ماكو camping. ها ها خنجرة. زين كتلة كتلة شيء. هسه اجيكم شباب. شباب رجعناكم. لقينا طبعا شباب حجر. اذا تبي تعكس هواي حجر لقيت هواي. ما اقدر. جوع عندي قرب يخلص جوعي. عندك اكل؟ عندي لحماية واحدة بس. ثلاثة ما وقت. انتظرني بس اسوي هذا. هذا حمار مات شنو؟ خنزير؟ لا. شباب الخنزير عنده درع لفوق مع ال diamond ي. اي والله موجود. خوذة. خلينا خوذة diamond ية. لك انا بس هسه انا قاعد خروف. شوف شباب، هذا عنده خوذة diamond ية. اكلت له، ابلع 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 جيب. اذا تريد تعال. خروف تعال. عندك تنور؟ عندك تنور؟ مش عاجبتني وعشاق، ايش رايكم نعمرها؟ عمرها خليه نزرع بيها شجار. طبعا انا اروح نسوي صندوق على مود نجمع خشب على مود نقدر نبلش بالبناء. وين هذاك التنور؟ ها هذا. خب شباب نحن ما نظل مشردين. هسه شباب خلينا نجمع خشب. عندك خشب 5. لا جمعة جمعة. اريد احط له الاكل. يعني في كل stack اطلب نصه من الاكل ونصه عزله للبناء. هاي الشجرة لازم كلها، هي جزيرة صغيرة، صفر الخشب مالتها كلها على مود نقدر نبني. واذا اضطر الامر نصنع قوارب ونمشي بجزر، نمشي بخشب ونجي. اذا اضطر الامر. شباب هسه اجيكم. شباب نكمل تجميع خشب ونرجع لكم. طبعا شباب بس ردينا لكم والدنيا صارت كلها. شباب كتلتنا حتى creeper فجر هنا. ايه ترى شوف نريد نسوي بس مزارع لهاي الطليان نقدر يعني نحبسها ونكاثرها. شباب اكو وايد شغلات تقدر تسويها بهاي Minecraft. شوف سيف حجر مختلف عن سيف. قاعد يسوي؟ طبعا تسوي مزارع. ايه حشيش، خلينا نجيب هذا الحشيش حد. لا سمعت الصوت؟ صوت كبير. الدم هذا وراي. ابلع طاقتك. طقيته طقيته. احبس. طقوني. انا بس احبس اكثر من لازم. طاك العين مالته. هقا انا لا. اذا بابا اعطانا عين مالته معناته اقدر افوز. طبعا شباب، بس اشحن الجوال وارجع لكم ما اطول. شباب هسه رجعنا لكم. شباب هسه ردينا لكم، صار بينا يطلع. لا اطي اطي جيب. لا. طبعا شباب بنينا هذا البيت، طبعا شباب بيت بسيط يكفي الحاله. خرفان وهذا. خلينا ال crafting table تنانير ولقينا حيوانات وزرعنا وحصدنا وجبنا هاي الابقار. هاي الزراعات شوفوها. فلازم شباب صار جحمنا كافي. خربان زراعات. هذا زراعة خربان. ليش؟ ما ادري ليش ما اكو. وين الزراعات هسه؟ ترى نقدر نصنعهم. وين؟ طلع انا عندي اثنين. انتظر بس شوي. انا جريتها من طقة واموت. لا اول شيء خلينا نسوي سنارة. يلا. سنارة على مود نقدر نصطاد. ما ادري خلب والله خلب. يلا. يلا حداك يطقني حداك. اخسر اعطني اعطني. هسه أسوي. وطبعا يا شباب وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى ان عجبكم المقطع واشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيه. طبعا شباب اذا عجبكم المقطع دوسوا like، اشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات واودعنا. شباب سويت هذا السنارة. صيد. خلينا نصيد لنا شيء. يلا الله ياكم شباب.